من أهم وأشهر الحاجات على السفرة في شهر رمضان هي المشروبات الرمضانية. يمكن بتختلف من كل بلد لبلد طريقة تحضيرها وأشكالها وألوانها، لكن في النهاية بتظل تقريبا نفس المشروبات. هنتكلم النهاردة في المحتوى ده عن المشروبات الرمضانية كل واحد على حدة، إيه هي أهم فوائده وإزاي نقدر نحصل على أهم الفوائد منه. هل يا ترى المشروبات الرمضانية دي حاجة مفيدة على طول الخط، ولا ليها بعض الآثار والمحاذير اللي احنا لازم نخلي بالنا منها واحنا بنستعملها؟ المشروبات الرمضانية ما لها وما عليها، محتوى مميز من جوه الصيدلية، ورمضان كريم وكل سنة وحضراتكم طيبين. السلام عليكم واهلا بيكم من جوه الصيدلية. رمضان كريم علينا وعليكم يا رب. ويمكن فترة الصيام بتبقى طويلة وبنحتاج ان احنا نقعد فترة كبيرة من غير ولا سوائل ولا اكل، فطبعا بعد الفطار محتاجين كمية سوائل كبيرة تعوضنا على الفترة اللي احنا قعدنا فيها من غير شرب. اهم السوائل دي اللي احنا اتفقنا عليها طبعا كانت الميه، وبالاضافه للميه في بعض المشروبات اللي احنا هنعتمد عليها اللي هي بتتعرف باسم المشروبات الرمضانيه. ونبقى غلطانين جدا لو افتكرنا ان المشروبات دي منها المياه الغازيه او العصاير اللي مليانه بالسكر، لان يمكن السكر من الحاجات اللي بتزود احساسنا بالعطش اثناء فتره الصيام وكمان احساسنا بالجوع. مش بس كده، يمكن السكر احنا اتكلمنا في محتوى سابق ان هو بيزود الوزن وبيخلينا عرضه لامراض يعني مثلا زي الكوليسترول والقلب والضغط. كل الكلام ده كنا اتكلمنا عليه في محتوى الانتحار. يمكن احنا لو اتكلمنا على المشروبات الرمضانيه اللي احنا نقصدها، هي مجموعه من المشروبات هنتكلم كل واحد عليها على حده. ليها فوائد كتيره جدا، وهنقول ايه هي الفوائد بتاعتها وايه هي الحاجات اللي احنا المفروض في الحالات دي نتجنبها. المشروبات اللي احنا هنتكلم عليها دي المفروض ما يبقاش فيها سكر، لان احنا لو حطينا عليها سكر بنقلل كتير جدا من فايدتها، بالعكس ده احنا بناخد اثار جانبيه كتيره جدا. اول المشروبات دي هو مشروب الكركديه، ويمكن الكركديه من المشروبات المعروف جدا ان هي ليها فوائد كتيره جدا. اهم الفوائد بتاع الكركديه معروف عند الناس كلها ان هو بيخفض ضغط الدم. ويجي هنا السؤال الاسطوري التقليدي، هل يا ترى اللي بيخفض ضغط الدم الكركديه الساقع ولا الكركديه السخن؟ عشان نعرف الإجابة على الموضوع ده لازم نعرف الكركديه بيخفض الضغط ازاي. هو الكركديه في مادة اسمها جلايكوزايد، الجلايكوزايد دي هي المسؤولة عن تخفيض ضغط الدم. الجلايكوزايد بتبقى شغالة بطريقة نشطة جدا وبصورة كويسة جدا اما تبقى موجودة في مية باردة. عشان كده الكركديه المنقوع في مية ساقعة هو اللي بيخفض ضغط الدم بطريقة كبيرة. هل يا ترى معنى كده ان الكركديه السخن هو بيرفع ضغط الدم؟ لا، الكلام ده لا، هو هيخفض ضغط الدم برضه بس بطريقه اقل بكتير جدا. فعشان كده لازم الكركديه المنقوع في ميه ساقعه هو اللي بيخفض ضغط الدم بطريقه. مش بس الجلايكوزايد اللي موجوده في الكركديه بتخفض ضغط الدم، لا دي كمان بتحارب الكوليسترول الضار وبتعلي الكوليسترول النافع بالنسبه للجسم، فعشان كده بتحافظ على صحه القلب والشرايين. يبقى الكركديه بيحافظ على ضغط الدم من ناحيه، وفي نفس الوقت بيقلل الكوليسترول من ناحيه ثانيه، فبيخلي سلامه القلب من ناحيه ثالثه في صوره كويسه جدا. الكركديه كمان في ماده مهمه جدا اللي هي الانسوسيانين. الانسوسيانين دي هي المسؤوله عن اللون الاحمر للكركديه. هي بتعلي الانزيمات المضاده للاكسده اللي هي بتحارب السرطانات بنسبه 80%. عشان كده الكركديه من الحاجات اللي بتقلل نسبه سرطان القولون والثدي والمثانه بنسبه حوالي من 40 ل 50%. من الحاجات المشهوره جدا اللي احنا بنخاف منها في شهر رمضان ان احنا وزننا يزيد، الكركديه من الحاجات اللي بتقلل الوزن وبتحافظ على سلامه رشاقه الجسم. يمكن الكركديه فيه بوتاسيوم، والبوتاسيوم ده بيطرد الميه الزياده من الجسم، فده بيخلي الوزن يبدا يقل. مش بس كده، كمان ده الكركديه فيه بيقلل الكوليسترول الضار زي ما احنا اتكلمنا، وتراكم الكوليسترول الضار ده في الجسم بيبدا يخلي عمليه الحرق تبقى قليله. الكركديه بيبدا يسرع عمليه الحرق. الكركديه كمان فيه ماده مهمه جدا اللي هي الفلافونويدز، والفلافونويدز دي بتمنع امتصاص الكربوهيدرات وتكوين الدهون. الفلافونويدز اللي موجوده في الكركديه كمان بتقلل الام الدوره الشهريه بالنسبه للسيدات، وبتحسن المزاج وبتعدل المود بالنسبه للسيدات يعني اللي هم داخلين على مرحله ما قبل انقطاع الدوره الشهريه. طب هل يا ترى الكركديه ده مفيد للناس كلها وناخده على طول ملوش اي اثار جانبيه وكل الناس ممكن تستعمله؟ لا طبعا، زي ما كل حاجه ليها فايده، في بعض الناس ممكن ما تستعملش الكركديه. ويمكن من اهم الناس دي احنا قلنا ان هو بيخفض ضغط الدم، فلو انت ضغطك واطي اساسا ما ينفعش تستعمل الكركديه لان هو هيوطي لك الضغط بطريقه اكبر، فممكن يعمل لك زي اغماء. الحاجة التانية ان هو بيقلل نسبة الاستروجين عند السيدات، فلو انت مثلا حامل او بتفكري ان يحصل حمل يفضل اننا ما نشربش كركديه كتير لان هو ممكن يعمل اجهاض مبكر. في حاجه برضو تانية ان احنا الكركديه لازم لما ننقعه نشربه خلال 24 ساعه، لان بعد ال 24 ساعه بيبدا يترسب املاح الاوكزالات، وده ممكن تبدا
رسب يعني نوع من انواع الحصوات في الكلى. تاني المشروبات، وهو من المشروبات المحببه عند ناس كتير، هو العرقسوس. والعرقسوس ده مرطب للامعاء بطريقه كبيره جدا، ويمكن اثناء شهر رمضان بعد الفطار بيبقى فيه مشكله التهاب المعده والانتفاخ، فالعرقسوس فيه ماده اسمها السابونين. السابونين دي بترطب المعده وفي نفس الوقت بتحسن عمليه الهضم. السابونين بتزود حاجه اسمها الميوسين اللي هو بيرمم الامعاء، وبتقلل انزيمات بتكسر البروستاجلاندين اللي هي اساسا مرممه للامعاء. العرقسوس من الحاجات برضو والسابونين اللي هي ليها دور مهم جدا في علاج جرثومه المعده، مش بس للمعده، ولكن العرقسوس من الحاجات اللي هي ليها دور مهم جدا في علاج الكحه ونزلات البرد. يمكن عندنا في الصيدليه في ادويه كتيره جدا فيها نبات العرقسوس بيعتمدوا عليه كعلاج للكحه والبرد. ليه طبعا نشاط مضاد للفيروسات. وفي ماده مهمه جدا في العرقسوس اسمها جليسراهيزيك اسيد، والجليسراهيزيك اسيد دي لقوا ان تركيبها نفس تركيب الكورتيزون، يعني نفس الشكل بتاع الكورتيزون، من حيث ان هو ماده مضاده للالتهابات قويه جدا على التهابات العظام والمفاصل، بس بالعكس بتقلل او تقريبا ملهاش نفس المشاكل اللي بتحصل من الكورتيزول. يعني مثلا زياده الوزن، ويعني ارتفاع الضغط الدم والسكر وقله المناعه، كل الحاجات دي بتحصل مع الكورتيزون. لا، احنا بناخد فايده الحاجات دي مع العرقسوس الجليسراهيزيك اسيد، وفي نفس الوقت ملوش اي اثار جانبيه. كمان العرقسوس فيه ماده الجليسرين، وهي منشطه قويه جدا للكبد، وبعض الدراسات اتعملت في دول كتيره ان هي دخلوها في علاج فيروس سي. العرقسوس من الحاجات اللي فيها محتوى عالي جدا من الكالسيوم، فليه دور مهم جدا في تقويه العظام والوقايه من هشاشه العظام. المشكله بقى ان العرقسوس فيه ماده اسمها جليسراثينيك اسيد. الجليسراثينيك اسيد ده بيحبس الميه جوه الجسم، فبيزود الصوديوم وبيقلل البوتاسيوم. عشان كده بيرفع الضغط لمرضى الضغط العالي، وفي نفس الوقت بيزود ضربات القلب لمرضى القلب. فاذا كنت مريض ضغط او عندك مشكله في القلب فبلاش، ويا ريت نتجنب شرب العرقسوس. المشروب الثالث وهو من المشروبات اللطيفه جدا والظريفه اللي هو مشروب الخروب. والخروب يمكن اذا ذكر الخروب يعني ذكر كميه محترمه جدا بيحتويها الخروب من الالياف، والالياف دي مهمه جدا ان هي بتحسن عمليه الهضم، لانها يعني بتحفز العصاره المعويه ان هي تفرز بطريقه كويسه وتقلل الانتفاخ. وخصوصا لو يعني تقلنا شويه في الفطار وشربنا معاه خروب هنلاقي احساس الانتفاخ والحموضه ده بيقل بطريقه كبيره جدا. مش بس كده، الالياف اللي موجوده في الخروب بتقلل الكوليسترول الضار اللي هو ممكن يسبب مشاكل في شرايين القلب وان يعمل مشاكل في الشرايين التاجيه، فعشان كده الخروب بيأمن المشكله دي بطريقه كبيره جدا. الالياف اللي موجوده في الخروب كمان مهمه جدا ان هي بتحسسنا بالشبع فتره طويله جدا اثناء فتره الصيام، وخصوصا ان هي بتقلل هرمون الجرلين اللي هو هرمون الجوع، فبتأمن لنا ان احنا نشبع فتره طويله. وفي نفس الوقت الالياف طبعا معروف ان هي بتقلل من الوزن، فبتأمن لنا برضو ان احنا يعني فتره الصيام نخرج منها بان احنا مش زايدين في الوزن. كمان الخروف فيه سيلينيوم ومحتوى عالي كويس جدا من السيلينيوم، واذا ذكر السيلينيوم ذكر طبعا ان يبقى فيه محافظه على الغده الدرقيه، مناعه كويسه، صحه عقليه كويسه جدا، وفي نفس الوقت مضاد للالتهابات كويس جدا. من الحاجات برضو المميزه جدا في الخروب ان هو بيحتوي على ماده التانينز، والتانينز دي عشان كده بنستعمله في علاج حالات الاسهال، وخصوصا في حالات الاطفال والرضع. يعني مشروب امن جدا، يمكن ما فيهوش كافيين فمناسب جدا لضغط يعني لمرضى الضغط، وفي نفس الوقت ما فيهوش جلوتين فمناسب لمرضى حساسيه القمح. يعني تقريبا لما عملنا سيرش ما لقيناش ليه اثار جانبيه او ممكن يعني ممنوع لحد. يمكن الحاجه الوحيده ان احنا ممكن لو شربناه كتير شويه ممكن يسبب بعض انواع الحموضه والاضطراب في المعده البسيط جدا. اما المشروب الرابع فهو مشروب يعني منعش ومرطب جدا، هو مشروب السوبيا. والسوبيا يمكن من الحاجات اللي فيها كميه يود كبيره جدا بتزود الاحساس بالنشاط والتركيز اثناء الصيام، وفي نفس الوقت بتقلل التوتر والارق والعصبيه، فبتخلي صيامنا اهدى بكتير. كمان اليود بينظف الجسم من السموم الضاره اللي ممكن تتراكم فيه، فبينظف الجسم مع الصيام، بيخلي جسمنا صحي جدا. السوبيا فيها يعني كميه كبيره جدا من الزنك، والزنك طبعا معروف ان هو مهم جدا لمناعه الجسم وفي نفس الوقت لصحه البشره والشعر. كمان السوبيا من الحاجات اللي هي بتنظف المسالك البوليه وبتدر البول، فبتقلل احتماليه عدوى المسالك البوليه، وفي نفس الوقت ترسب الاملاح في الكلى
الكلى وتكون حصوات الكلى. كمان السوبيا من الحاجات اللي هي فيها كميه كبيره جدا من الكربوهيدرات والدهون الصحيه والبروتينات، بتدينا نشاط وحيويه مش بس اثناء فتره الفطار، لا كمان اثناء فتره الصيام. السوبيا ملين كويس جدا ومضاد للالتهابات، فيعتبر حل مثالي كملين ومضاد للالتهابات في علاج البواسير. المشكله بقى في السوبيا ان هو طبعا بتبقى فيها نسبه تخمر، فطبعا التخمر ده بيخلي فيه يعني بكتيريا تتكون اللي هي بكتيريا الايكولاي. فعشان كده عشان نضمن ان ما يحصلش تسمم من السوبيا، لازم قبل ما نشربها نسخنها كويس جدا او نغليها، وبعدين نسيبها تبرد وبعدين نرجع نشربها تاني. خامس المشروبات اللي هي مشهوره اللي هو التمر هندي، والتمر هندي يمكن فيه محتوى عالي جدا من فيتامين أ، فمهم جدا للبشره والنظر. كمان في فيتامين سي فمهم للمناعه، بيقلل سرطان القولون والثدي والبروستاتا بنسبه كبيره جدا، ومفيد جدا حتى بيتعمل منه ماسكات لحب الشباب والتهابات البشره. يمكن كمان بيحسن حركه المعده، وفي نفس الوقت مضاد للفيروسات ومضاد لالتهابات العظام. دي كانت المشروبات اللي احنا هنعتمد عليها او اهم المشروبات في شهر رمضان، المشروبات الرمضانيه المفيده. مشروبات مفيده جدا في رمضان وفي غير رمضان، ان شاء الله تفيد صحتنا وفي نفس الوقت تعيننا ان شاء الله ان احنا نصوم ونبعد تماما عن المشروبات الغازيه والمشروبات المليانه بالسكر اللي هي هتضرنا وتضر صحتنا وتزود احساسنا بالجوع والعطش. نتمنى ان شاء الله يعني لو المحتوى عجبكم تبعتوه لناس كتير، عشان تبقى المشروبات دي هي المشروبات الاساسيه لناس كتير نعتمد عليها والفائده تعم باذن الله. كل سنه وحضراتكم طيبين وصوما مقبولا ان شاء الله، ونلتقي في محتويات جديده من جوه الصيدليه.